من السلسلة قنواتي شباب، قنواتي بالوصف الثلاثة، أتمنى تشتركون بيهن. طبعا شباب، توني دخلت هنا، كان عندي مي وهذا ال axe. okay يا شباب، وصندوق، أخذت الصندوق. هذا عندي بلوكات 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. فنبدي نقول يا الله، شنو هاي هسه؟ والله بلوكات gold، والله زين. يا الله يا الله. طيب شباب، مهمتنا ان نقتل التنين، هذيك البوابة. ان شاء الله نقدر نقتل التنين ان شاء الله. طلعنا بياضات 2، هذني للأكل، نجيب بيهم أكل، نقدر دجاج. شباب، هسه اصبر نشوف شو عندنا. اوه، سيف، وهذا سيف جديد. شو شباب، حتى ممكن ما اشتريت. طيب، هاي نحتاج، هاي نحتاج، هاي نأكل نموت، نزرع، هذا نحتاج، كل شي نحتاجه. شباب، هاي السلسلة راح تستمر، مو نفس السلاسل السابقة، فأتمنى الدعم شباب. هذا مهم نضمه هنا، وهذا نجيبه نسويه. يا الله شباب، هدوء هدوء، ثلج، glowstone. هنشوف، اتوقع stone، شنو، ماي، gold، diamond، diamond من اول حلقة. هذا هو سيف شباب. شوف شكو هنا، شنو هذين؟ خنبحويش، شنو هذين الصناديق؟ شنو هن السيوف اكو؟ يا الله، بكت نلقى diamond من الحلقة الأولى، wow، صيق شي wow. يا لقينا هسه diamond. شنو هاي؟ طيب، خلينا نرتب شوي المنطقة. لقينا diamond شباب، والله مبينة حماس حماس هاي السلسلة يا شباب. لقينا جدا حيل، لقينا سيف، لقينا هواي اشياء. شنو، خلينا نكبر المنطقة، راح نكبرها بهذين البلوكات. okay، يعني ما عندنا شي، شلون نكبرها؟ بس بعدين ناخذهم، لازم شي مهمات هذين البلوكات. 1 2. شباب، شوف ال diamond هذا يخليك تمشي بطيء. شنو بعد نقدر نخليه؟ ثلج ما نقدر، الدروع ما راح البسهن لان راح اموت ويروحن تروح. هاي همين هذا المهمات، نخليهن بدال الاكل. هذا الاكل نجيبه نحطه هنا، نحطه هنا نطق عندنا هون. خلي بدال هذا لان هذا iron، هذا لا ما اريده. هاي هنا بدال شنو؟ هذا ما احتاجه، خلاص نطيح. شنو شباب، نكمل. يا الله، شنو هاي؟ شو ما قاعد يطلع هواي اشياء يعني. صندوق هم زين، صندوق انا محتاج الصندوق. نكمل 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 شباب، راح اجمع وارجع لكم. طبعا شباب، جمعت كل هواي امور، جمعت قد اشياء. شوفوا شباب، طبعا هاي شوفوها لان الغراض لقيت. طبعا هذا netherite، شوفوا راح نستعمل. بس شباب، ما قاعد الاحظ خشب ما قاعد يطلع. شوفوا شباب، خشب ما قاعد يطلع، فهاي مصيبة، لازم يطلع لنا خشب. okay يا شباب، فراح اجمع هسه، اجمع وياكم شوية. شوفوا شوفوا شوفوا، طلعت لنا اكل. انا ما اعتقد ما اقدر اجوع، ما قاعد اجوع انا. فعندنا هاي البلوكات طبعا يا شباب. راح اجيب. خلي يا شباب، واحنا ما عندنا سرير وفوق. جيت اطيح، جيت اطيح. لا شوف ايش عندي. شباب شوفوا اغراض الجو، شلون هذا الواحد هسه يقدر يجيبهن. شباب لازم ننزل هذا، شلون بلوكات ننزل هيك عمودي يعني، نبني هنا وحدة نخلي بوحدة ونبني هيك. على ما اعتقد راح اسوي خلف الكواليس افضل. ما عبالي البلوك هاي الجوال تتكسر بسرعة. خرب حظنا، لازم هسه خاف اشتغل من هذا النيو. تعال من هنا احسن لنا. شنو هاي شباب؟ فانوس. شباب بلوكات قاعدة تطيح. شنو هنا؟ كيف هذا؟ خليه هنا. كيف هذا؟ يا شباب هاي الحلقة الأولى، أتمنى تشتركون بالقناة. تفاعل ضعيف جدا شباب. هاي السلسلة ما عجبتكم فما عندي أي مانع أبدلها، أسوي سلسلة غيرها. طبعا شباب شوفوا سويت هاي، راح نسميها جزيرة الموارد الأسطورية. أوكي يا شباب. طبعا شباب وصلنا وقت الفيديو، أتمنى يعجبكم. لا تنسون تخلوا لايك، اشتراك بالقناة، تفعيل جرس التنبيهات. شكرا لكم على المشاهدة. طبعا شباب قنواتي 3 بالوصف، أتمنى تشتركون بهن. شكرا لكم على المشاهدة، مع السلامة.